السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction aux sciences économiques ou l'introduction à l'économie، l'explication خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 économie et gestion جميع الفيديو ديالو، et aussi pour la licence fondamentale S1 جزائر أساسية S1، et pour les étudiants اللي كيقراو l'introduction à l'économie ولا l'économie générale في les différents établissements publics et privés. La partie d'aujourd'hui c'est la partie numéro 41. Donc là, il y a des épisodes de les pensées économiques. Et moi, Inch'Allah, on va les pensées de l'école classique. Donc déjà, je comme Adam Smith, David Ricardo, les juges. Les hommes, Jean-Baptiste Say et Thomas Robert Malthus. Moi, je vais نحاولوا هذوك الربعة اللي درنا هما اللي مهمين. Les autres كاين des autres économistes اللي كاين معروفينش. Donc ربعة معروفين بزاف. Donc نشوفوا جون باتيسي اللي هو فرنسي ومالتيس اللي هو انجليزي. دونك نبداو بالاول اللي هو جون باتيسي. دونك تزاد في 1767 ومات 1823. هو كيتعتبر باغمي لي زيكونوميست الاوبتيميست، متفائل بالنسبه ليكونوميست كلاسيك. دونك ناسيوناليتي عنده ناسيوناليتي هي فرونسيز، جنسيه فرنسيه. لوفراج ديالو هو تريتي ديكونومي بوليتيك. يمكن نحاول ديما ندير لكم اوفراج حيت كاين دي بروف اللي كيسولوا عليهم، سيرتو لي بروف اللي كيعطيو لي زيكزامان سو فورم دو بي سي ام. دونك بالنسبه لهاد جون باتيسي راه عنده تيوري وحده اللي معروف بها اللي هو لوا دي ديبوشي، معروف غير بهاد لا لوا هذا. دونك هاد لا لوا دي ديبوشي كيتعتبر لو فوندمون دو موديل ماكرو ايكونوميك كلاسيك. هو داك لو فوندمون هو داك الاساس ديال الموديل ماكرو ايكونوميك كلاسيك. دونك هاد لا لوا شنو كيقول؟ سيت لوا postule que la production permet de réaliser l'équilibre sur le marché des biens et services. كيقول لك بان الانتاج يعني لوفر كيمكن اننا نحققوا واحد ليكيليبر في المارشي دو بيان سيرفيس، بويسك لا برودكسيون اللي هو لوفر جلوبال كريي سا بروبر دوموند اي نون لانفيرس. يعني لا لوا دي دوبوشي تو سامبلومون هو اللي كيقول لك ان لوفر كريي سا بروبر دوموند اي نون لانفيرس. لا لوفر créer sa propre demande. C'est un modèle de l'offre. يعني بعبارة أخرى أن la production des entreprises l'offre ديالهم هو اللي كيحقق لنا ليكيليبر في لو مارشي دو بيان سيرفيس. يعني ماشي لا دوموند هو اللي كيحقق ليكيليبر، مي لوفر هو اللي كيحقق ليكيليبر. دونك l'offre globale اللي هو la production permet de générer des distributions de revenus qui sont soit consommés ou épargnés. Donc في الاول قلنا بان هذاك لوفر جلوبال كريي سا بروبر دوموند، يعني لوفر جلوبال واللي هو لا برودكسيون بيرمي دو رياليزي ليكيليبر سور لي بيان سيرفيس اي ليكيليبر ديال ليكونومي اون جينيرال. دونك هاد لوفر جلوبال اللي هو لا برودكسيون، هذاك البرودكسيون اللي كدير لونتربريز بيرمي دو جينيري ديستريبيسيون دو ريفوني. يعني عندنا داك لوفر جلوبال اللي داك البرودكسيون اللي كتنتج كتبيعها وكتربح منها ريفوني. هاد لو ريفوني واحد لا بارتي منو كتمشي لا كونسوماسيون، واحد لا بارتي كتمشي ليبارن الادخار. دونك ليبارن سو ترانسفورمون اون انفستيسمون. داك ليبارن كيتحول انفستيسمون. il constitue aussi une demande. يعني داك الانفستيسمون راه كيمثل une demande pour l'entreprise. donc il y a forcément égalité entre l'offre et la demande. donc درت لكم هادشي باش تفهموا مزيان. دونك برودكسيون اوفر جلوبال، يعني واحد لونتربريز خرجت واحد لا برودكسيون، دونك هذا اوفر كتجي كتبيعو في المارشي، كتبيعو كيعطيها واحد لو ريفوني. هاد لو ريفوني واحد لا بارتي منو كتمشي لا كونسوماسيون، كيكونسوميها اللي كيشري بها المواد الاوليه ولي زيكيبمون داكشي اللي خصهم وكيخلصوا به العمال اكسيتيرا. واحد لا بارتي كتمشي ليبارن الادخار، يعني هي بارتي نون كونسومي دو ريفوني. دونك هاد لا بارتي ديال ليبارن كتمشي فورسيمون لانفستيسمون. هذاك ليبارن كيعاودوا يستثمروا، يعني كيشريو بيه دي زيكيبمون دي ماشين، يقدروا يبنيو بيه ايزين، المهم اتليت يسرعوا مثلا شي تيغ جديده ولا شي حاجه انفستيسمون. دونك هاد لا كونسوماسيون اي بليس لانفستيسمون راه كيمثلوا ديبونس، يعني دوموند. يعني لونتربريز كتعاود دوموندي دي فاكتور ترافاي جديد، فاكتور كابيتال جديد، ماتيير بروميير جديده. دونك هاد ديبونس ولا هاد دوموند، لا ديبونس لا دوموند راه كيحقق لينا برودكسيون جديده. دونك لوفر كريي سا بروبر دوموند. دونك à partir من هاد لا لوا دي ديبوشي on peut dire que l'économie est toujours en équilibre. علاش؟
لان جون باتيسي قال لي بني ان لوفر جلوبال كريي سا بروبر دوموند. العرض هو اللي كيجيب الطلب، يعني شد السلعه وحطها في لو مارشي تباع لك لان العرض غيجيب لك الناس يشريوها. ما يمكنش تكون ايكيليبر. دونك يعني توجور كاين ايكيليبر. دونك لي كريز دو سيربرودكسيون سون امبوسيبل، يعني امبوسيبل تكون شي كريز دو سيربرودكسيون، ما يمكنش تكون شي كريز ايكونوميك، شي كريز ديال ان لوفر كيكون اكثر من لا دوموند، امبوسيبل. علاش؟ لان لوفر كريي سا بروبر دوموند. نشوفو دابا دوزيام ايكونوميست، اخر واحد بالنسبه لي كلاسيك، اللي هو توماس روبرت مالثوس. دونك تزاد في 1766 ومات 1834. دونك هذا بيسيميست متشائم، ايكونوميست اللي هو بيسيميست، تري بيسيميست. دونك ناسيوناليتي انجليز، عنده جنسيه انجليزيه، يعني سي ان ايكونوميست انجلي. لوفراج ديالو هما لي برينسيپ ديكونومي بوليتيك. دونك عنده لوا واحد اللي هو لوا دو بوبولاسيون، عنده تيوري وحده هي لوا دو بوبولاسيون، ما قال شي حاجه. هاد لوا دو بوبولاسيون شنو قال فيه؟ قال لنا بان لا بوبولاسيون ساكروا اون بروغريسيون جيومتريك، يعني السكان كيتزادوا بواحد المتتاليه هندسيه، بروغريسيون جيومتريك، واحد المتتاليه هندسيه. داكوغ. باغ كونطخ لا برودكسيون دي ريسورس اليمونتير، يعني الانتاج ديال الموارد الغذائيه ولا لي برودوي اليمونتير ولا لي برودوي اغريكول، يعني الانتاج ديال المواد الفلاحيه ولا المواد المعيشيه، ساكروا اون بروغريسيون اريثميتيك، لا برودكسيون كيتزاد بواحد المتتاليه حسابيه. داكوغ. السكان كيتزادوا بواحد المتتاليه هندسيه و لا برودكسيون كيتزاد بواحد المتتاليه اللي هي حسابيه. دونك هنايا المتتاليه الهندسيه شي حاجه اللي كتمشي بالزربه، كتزاد بالزربه. باغ كونطخ المتتاليه حسابيه كتزاد بشويه. دونك هادشي كيعني بان لا كروسونس ديموغرافيك دو لا بوبولاسيون، النمو الديموغرافي ديال السكان غيتزاد بواحد الوتيره سريعه على النمو ديال لا برودكسيون اغريكول، يعني ان لا كروسونس ديموغرافيك est strictement supérieure de la croissance de la population de la production agricole. زيادة السكان غادي يكون اكثر من زيادة الانتاج، يعني غنوصلوا لواحد الحاله اللي ما غاديش نلقاو باش نوكلوا الناس، يعني غيكون الانتاج قليل مقارنه بالسكان، يعني غيكون عندنا يسبب لنا واحد ديزيكيليبر، يعني ديزيكيليبر بين الزياده ديال السكان وزياده البرودكسيون. دونك باش نوقفوا هاد ديزيكيليبر، Malthus a proposé la limitation de la croissance démographique par dissolution. Donc, باش نعالجوا هاد الديزيكيليبر، مالثوس عطانا حلول اللي هو وقفوا النمو الديموغرافي للسكان. هما الحلول اللي عطانا دي سوليسيون بريفونتيف، يعني ماشي شي حاجه اللي هي تدميريه، يعني احتياطات وصافي. قال لك اول حاجه ريديكسيون دي سالير، خصنا نقصوا لي سالير لي زوري. علاش؟ قال لك الا نقصتيهم لي سالير ما غاديش يمشيو يتزوجوا وولدوا الولاد، حيت ما غاديش يلقاو باش يصرفوا عليهم. الحاجه اخرى هو غوطار دو مارياج، حاولوا اننا نعطلوا لي مارياج ما يتزوجوش بكري. دوزيام تيب دي سوليسيون هما كاتاستروفيك اي انيمان، يعني حلول تدميريه. شنو هما؟ لي غير، خص يكون الحروب، حيت الحروب غيموتوا الناس وغنقصوهم. بلي فامي، المجاعات. اي لي زيبيديمي يعني الاوبئه بحال لما ماتوا الكوفيد 19. دونك هادشي اللي عندنا دابا. سالينا ليكسبليكاسيون ديال البونسي ايكونوميك ديال ليكول كلاسيك. دونك بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله نشرح لكم ليكول ماركسيست، يعني ديال كارل ماركس، اي ابري ليكول نيو كلاسيك، اي اونفان ليكول كينيزيان ديال جون مايرند كينز. دونك او ريفوار، السلام عليكم، الى اللقاء.